والله الصراحة يعني أنا ما توقعت، ما شاء الله الحضور قوي بالنسبة حق أول الساعات، جدا حضور ممتاز، يعني ما توقعته كذي على هالحر. حلو، وإن شاء الله يا ربي شنو في صالح للبلد الله يقدمه إن شاء الله يا رب. والله التنظيم ممتاز، بالضبط خذ التصويت 5 دقائق، فإن شاء الله الكل يتفضل ويصوت عشان الكويت.